صباح النور المشاهدين الكرام ديالنا، كي راكم؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. المهم جيت عند الوالدة العروبيه، نبارك ليها العواشر. صور لكم واحد الزيتون لقيتهم زارعين، واحد الزيتون كنشوفهم انا وياكم ضربه وحده. اول مرة انا جيت لقيتهم زارعينهم. المهم هذا هما الزويتينات ديالنا، ها هما صغيورين يلا تزرعوا، ان شاء الله باذن الله تشوفوهم هما كبار. المهم ها انتم معنا، ها انتم معنا، ها هما الزيتون. هاد ال tuyau اللي دايز هكذا من الارض، شوفوا هذا ال tuyau هذا كيدايز واحد الماء automatiquement باش كيتسقاو. المهم ها هما كيتسقاو بحال هكا، هذه هي الطريقة ديال السقا ديالهم. هانتوما المشاهدين كيتسقاو بحال هكا، كيحلوا البير automatiquement كيتسقى. الزيتون ديالنا ها هو صغير يلا كيتزرع، ان شاء الله المرة الجاية يكون كبر، نجي نصور لكم هو كبير باذن الله تعالى. نتوما معنا. هذا واحد البير قديم فيا مات با مسكين الله يرحمه ويوسع عليه. الساعة دابا حفروا خوتي واحد البير اخر جديد، هذا قديم. هانتوما باقي دايرين artisanat، باقي كاع ما حيدو، ما فيه لا ما لا والو. ها هو. المهم سيدي حمد ضيف عند المحاين نازل، سيدي عند المحاين نازل. العربية صبات الشتا بدات كتخضر بشوية بشوية مسكينه، والله يرحمنا برحمته الواسعة. الطريقة ديال السقيان ديال الزيتون هو هذا، شتو تسقى غير بشوية بشوية. امي السلام عليكم، سلمي على المشاهدين ديالنا، اول مرة يسمعوا صوتك. سلمي على المشاهدين، قولي صباح الخير. صباح عليكم. صباح الخير والرباح. بارك لي من العواشر. وشكرا. وتعاودوا. بارك الله فيك، شكرا. قولي لي هذا شحال كتسقيه من مرة في السيمانة؟ كتديري 3 ايام ونهار الرابع كتسقيه، 3 ايام ونهار الرابع كتسقيه. هذه هي الطريقة ديال السقيان ديال الزيتون. ايوا المهم خبر الناس اخويا في الشاشة حتى هو. شوفي ديك هذا واش زرع مزروع هنايا هذا. باقي صغير الله يرحمنا مسكين باش يكبر داك الزريح، الله يرحمنا برحمته الواسعة. دار شحيح خبر الناس اخويا في الناس نبيح. هانتوما المشاهدين مرحبا بكم اللي كبروا من عند هاد الزيتون، بقاو تجيو تاخذوا الزيت من عندنا. حاجة تاع bio وطبيعيه. سبحان الله هذوك الشاشات. والله يا المشاهدين واحد الجو في العروبية رائع وزوين، وما نعاودش ليكم الريحة ديال التراب. دابا عقلوا على المشاهدين على هاد الزيتون قداش هو صغير ولا لا مزروعين. ان شاء الله باذن الله نهار اللي غيكبروا نجي نصورهم لكم هما كبار ونقول لكم عقلتوا يا المشاهدين على الزيتون من يلا كيزرعناه. ايوا شوف واحد الحمام واش يتشد ليا. سبحان الله، شوفوا الطريقة كيفاش كيتسقى هذا. هذيك اللعيبة فيها هذوك التيويات ديز منهم هذاك التويشيه، كيخرج داك الماء غير بشوية برا ديك الرشاشه صغيرة. هذه امي عمرات هاد البلاصة، صافي سدي هذيك البلاصة. شوفوا المشاهدين هذا الحمام، شفتوه؟ هذا واحد البلاصة دايرين فيها الدار الحمام، كيولد هنايا، كيقرق ويخرج ويولد الوليدات. هانتوما الحمام هذا تبارك الله، شي كنطيب شي كنجبدوه نطيبوه، شي كيطاير كيمشي غير هكاك. ها هو الحمام. شوفوا هاد الكليبات جايبهم خويا، شحال زويون. جنات ما كيعضوش. انا شحال دابا جيت للدار دابا طير عليا بصح. شنو سميتهم هادو جنات؟ مسمينهم شنو ديالي، وهذاك سميتو ريك. ريكس، وهذا ما عرفتش سميتو. هذا اللي جاي حتى هي قالت لك باغا نسميه ريك. تسميهم نفس السميات، كل واحد ديروا ليه سميه. واحد. الاخ ديالي مولوع بالكلاب، كيربي بزاف الكلاب. الماس، الماس شوفي فيه، الماس سلمي على المشاهدين. السلام عليكم مشاهدين ماما كديروا يلا فقت من الناس. هانتوما يا المشاهدين ديالنا، الوالدة غادي دير لنا خبيزات ديال العواد، غنخبزوهم على العواد. كتكب الخميره البلدية ودارت فيها الخميره الرومية وشوية الملحة. المهم شوفوا تبارك الله شحال دار ديال الخميره البلدية، غادي يجي واحد الخبز هائل محمض وزويون. كبات فيه الطاسه كاملة الخبز بالخميره البلدية. نتوما معنا ان شاء الله تتعجن وغادي نخبزوهم برا. هانتوما المشاهدين، هي كتعجن لينا الخبيزات ديالنا ان شاء الله باذن الله. نتوما معنا حتى نطيبوهم في العواد. ايوا تشوفوا الخبيزات ديالنا كي جاو. j'aime و partager المشاهدين هذا الفيديو راه من قلب البادية. ديروا لنا لي اكبر partage وديروا لنا j'aime. هانتوما المهم راه محنيه في هذا الشعبان، تيقول لك الحنة في الشعبان راه مزيان، الواحد يدير الحنة الناس. ايوا هانتوما هي كتعجن حباباتي يا صحاباتي يا هلياتي، حتى ان شاء الله نبداو نقرصوها ونتلاقاو. هانتوما يا المشاهدين هاد العجينة خمرات تبارك الله، هي خمرات، ها هي الوالدة كتقرص فيها. نتوما معنا ان شاء الله تقرص ان شاء الله، وهانتوما معنا حتى نطيبوها في الفران ديال العواد. قالت لي هادو هما الخبيزات ديالنا، ها هما ان شاء الله نقرصوهم ونبداو نطيبوهم. تابعونا حتى الاخر، مرحبا بكم معنا. هانتوما المشاهد هاهي كتقرص الخبيزات ان شاء الله، تابعونا تنخبزو. انتم ها هو العافية كتشعل المشاهدين الكرام، ان شاء الله بما لا يسخن الفران يحمى. ايوا ها انتم معنا ان شاء الله ترميو الخبيزات وتشوفوهم. مرحبا بكم. لاموس كتخبزي، دوري عندي هنا شوفي فيا. سلمي على المشاهدين ديالنا ودوي مزيان باش يسمعوك. السلام عليكم المشاهدين الكرام ديالنا. اليوم كنخبزو الخبز مع امي. راهي مشات لتماك وانا كنعاونها باش تخبز. برافو بنتي، كتعاوني ميمه. آه. برافو حبيبتي، برافو. انتم المشاهدين هما الخبيزات ديالنا خمروا، حنا غنخبزو ونطيبهم دابا ان شاء الله. انتم معنا. ها هي لاموس جالسة ديما حاضره ناضره. الفران ديالنا صافي العافية هبات وصافي، غادي دابا غير نرميو. شفتوا ها هي العافية. صافي دابا غادي نرميو. ها انتم، ها هي الوالدة كترمي خبيزات ديالنا في هاد القصديره او لاطه. المهم ما هي غادي تسالي، غادي تجيب واحد العود باش تقب به داك الخبز. حنا عندنا هنا نطقبوها بالعواد، ملي كتخبزي على برا ما كاين لا فرشيط ولا والو، غير العويد. العود اللي كتخبز به عارفه عليه على هذا. انتم المشاهدين انتم شوفوا كيفاش كتقبوا. ها هو كتقبوهم بالعود، العواد اللي كنخبزوه هنا وكنقطعوا منه وكنتقبوه به، ما كاين لا فرشيط على برا هنا في العروبية لا والو. ها انتم المشاهدين، ها هو الخبز رماتو الوالدة. ها انتم شوفوا، ها انتم، ها هو، ها هو ان شاء الله تيطيبوا الخبيزات ديالنا. كتغطيهم طريقه، كتغطيهم بحال هكا باش وكيفزقوا واحد المانطه، كيفزقوا واحد المانطه وكي يغطيو بها فازقه. هاد الفران ديال برا كيغطيو هذاك الشيء فازق. انتم ها صافي دابا ها هو تيطيبوا ان شاء الله. وانتم كيطيبوا المشاهدين، انتم تبارك الله كيجي كيمحمر، باقي ما كملش في الطياب ديالو كيتقلب. كتقلبوا الوالدة بالعود، كلشي بالعواد، يطيب بالعواد، يتقبوه بالعواد، يقلبوه بالعواد. هانتوما يا المشاهدين العزاز الغاليين، الخبيزات ديالنا ها هما وجدوا. شوفوا كي جاو تبارك الله، بسم الله ما شاء الله، جاو محمرين اللهم بارك. فران ديالنا ها هو فران الغزال. ايوا هادشي اللي كاين. جيت العروبية عند الوالدة، درت معكم هاد الخبيزات. ان شاء الله ما شفتش معايا الوقت، مرة اخرى ان شاء الله نجي ندير معكم بزاف ديال الحويجات هكا ديال البادية اللي كيعجبوكم. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات.